ايوا هي هذيك، هو يقول لنا هبطوا من طوموبيل ديال الكلبات، وهو يقول لنا يلا ركعوا. يدير هو يحل الصمته ديال السروال وحل السلسلة، وهو يجبد علينا المسائل القانونية ديالو. القصة ديالي بدات ملي كنت خدامه في واحد ال centre d'appel ولا في واحد مركز النداء. كنت واحد البنت شابه على قدر من الجمال، وكنت قارية ونعم عليا ربي بواحد شوية ديال الفرنسي، كنت كنهضر بها مزيان صافي. وانا ندخل نخدم في centre d'appel وديبانيت فيه راسي. جوج صحباتي كانوا منحوسات اكثر مني، كون كان فيهم الضو كاع ما نلقاهم بيطاليات حتى هما. المهم هذاك الشيء غير اقدار الله يسهل على كل واحد، ولكن حنا كنا غير كنضربوا الحرث وتماره الكحله على الربع ديال ال salaire اللي حنا كنستحقوه. ما كناش عارفين وما كانتش عندنا الخبرة، وما كانوش في المدينة ديالتنا هذوك les centres الكبار. ايوا قهرنا داكشي ديال المصاريف وقهرنا transport، وتصرنا انا وصاحبتي وواحد البنت اخرى تعرفنا عليها، ولينا عاوتاني ثلاثة كما بدينا ثلاثة. وكانت هاد الظاهرة ديال l'auto-stop كثيرة بزاف، نهار بعد نهار كنزعمو اليوم نديرو l'auto-stop، غدا نديرو l'auto-stop، اليوم نديروه غدا نديروه. قلت لهم غدا جيو لابسين انيق، راه الا كنتي انيقه ومقاده وكتبان فيك الانوثة عندك الحظ اكثر انك تلقاي ستيبا اللي هي l'auto-stop. كانت هذيك اول مرة غادي نديرو فيها l'auto-stop. كنشيرو حتى عيا وحتى واحد ما هزنا كي الكلبات، حتى وقف واحد مول الكاتكات. الله، هذه هي صمت وفطرت على كيويه. والسيد وقف في جنب الطريق، طول العرض والارتفاع والمساحة واللحية والهيبة، وكبير في العمر الا صغير غتكون عنده ديك 50 عام، هاد الشيء لا صغار. قال لي بغيتو نوصلكم ولا؟ قلت ليه يا سيدي حنا غادي لل centre-ville، خدامات في centre d'appel بارك الله فيك. طلعت انا حداه حيت انا هي الزعيمه، وطلعوا البنات اللور. السيد دار ديك الطوموبيله ال quatrième وبقى غادي. ملي خرجنا من ال centre-ville غادي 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 حتى صافي بقى كيبان لينا غير الخلا والغابه والقفار. كنغوت انا ونقول ما غوتش، وكنقول ليه شوف راه غنحل هذا الباب، وصحاباتي اللور كيغوتوا كيقول لي حليه حليه وتلاحي، وانا غادي بهاد السرعة غادي تشتتي في ال chantier. دايرين l'auto-stop، ها ما بقيتوش كتحشموا، ما تراعيو، ما تعرفوا بحق والديكم اللي رباوكم، ما تعرفوا مع من غتركبوا، بغيتو تطلعوا فابور ياك مرحبا. المهم السيد فرانا في واحد اللحظة وهو يوقف في جنب الطريق، حل علينا داك الباب وهو يدفعنا برجليه، وكانت ديك الجنب ديال الطريق هابطة شوية، وديك الهبطه كاين غير الغابة، وهو يقول لنا يلا ركعوا. نركعوا؟ نحن لا نركع لغير الله. قال لي ركعي الله يعطيك، وهو يضربني بالصباط لراسي. قال لنا تحناو. تحنينا انا وصحاباتي وكنغوتو وكنبكيو وما فاهمينش اش واقع. دير هو يحل الصمته ديال السروال وحل السلسلة، وهو يجبد علينا المسائل القانونية ديالو. كانت عندي ديك الساعة 25 عام، اول مرة نشوف المسائل القانونية عند شي راجل، اول مرة، وربي لي شاهد عليا. ولكن ما دارش هذاك الشيء اللي على بالنا، ودار حاجة اخرى، وهو يبول علينا واحد البوله. كان واقيلا شي سيمانه وهو مخبي هذيك البوله جامعها، بال علينا مزيان حتى ترشينا.